أنا عبد الله عودات وقناة صقل الأحجار الكريمة. يرجى من حضراتكم دعم القناة والاشتراك فيها لكي نستطيع أن نقدم كل ما هو مفيد للإخوان في مجال صقل الأحجار الكريمة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. بالفيديو السابق تحدثنا عن طريقة تجميع ماكينة صقل الأحجار الكريمة، وكان عرض سريع للخطوط الرئيسية لعملية تجميع هذا الجهاز. اليوم بدنا نتحدث عن قراءة مخطط صقل الأحجار. يعني أنا بدي أعمل صقل لأي حجر بشكل معين ضمن مخطط معين. كيف بدي أعمل؟ وشو الطريقة اللي أنا بستطيع من خلالها إني أعمل هذا الصقل لهذا الحجر؟ طبعا في مخططات كثيرة وفي أشكال كثيرة، وكله يعتمد على متغيرات تخص الحجر نفسه وتخص إمكانية صقل هذا الحجر، لأن كل حجر يختلف عن الثاني بصلابته بمواصفاته بكثافته وهذا كله بتدخل في عملية الصقل. أنا جبت اليوم مخطط وبدي أعطي فكرة تفصيلية عن قراءة هذا المخطط حتى يستطيع الأخوان إن شاء الله، وكل من يرغب في أنه يقوم بعملية الصقل يستطيع أنه يقرأ هذا المخطط ويطبقه على الواقع أو على ماكينة الصقل اللي هو بده يشتغل عليها. الآن عندي أنا هذا المخطط ومن ضمن مخططات كثيرة لصقل الأحجار الكريمة. بدي أقرأ هذا المخطط، شو المعلومات اللي بهمني بهذا المخطط بدنا نتعرف عليها. زي ما حكينا بدنا نطبق هذا المخطط لأن الزوايا للبافيليون والكرام، الزوايا الرئيسية 44 90 42، الزوايا المقابلة إلها عدة قراءات 3 9 15 21. الآن بدنا نتعرف وين بدنا نطبق هاي إلا الزوايا. عندنا ماكينة الصقل موجودة، عندي هاي الماكينة، هاي المنقلة الرئيسية في عليها قراءات زي ما احنا شايفين 90 80 70 60 50 40. الآن أنا مثبت تقريبا على 44، هي اللي هي أول زاوية. هاي ثبتها لي بتعطيني نقطة التقاء عمود الصقل اللي راكب عليه الحجر مع ديسك الصقل. الآن أنا بدي أبلش أثبت الزوايا الأخرى على القرص اللي هو الدوار هذا اللي هو الجير اندكس. الآن عندي أول قراءة اللي هي عندي 0.3 0.3 ثبتها على الجير اندكس. هاي عندي الآن هاي 0.3. الآن برجع بشغل الماكينة، بعمل عملية حركة الصقل، طبعا ثواني، برد برجع باخذ القراءة اللي بعديها اللي هي عندي 0.9. الآن بنتقل من 0.3 ل 0.9. هاي عندي 0.9. نفس الاشي برجع باخذ الوجه الثاني، لأنه هذا الجير اندكس هو بيعطيني الوجوه الخاصة بالبافيليون والتاج اللي هو الهرم والتاج. بخلص الوجه الأول الثاني عفوا، برجع بكمل على الوجه اللي بعديه وبستمر بهاي العملية، عملية تحريك الحجر. بمسك الحجر طبعا على الحجر نفسه ضغطي بيكون مش على ماكينة، على ماكينة الصقل. بشكل وجه الثالث، باجي الوجه الرابع اللي هي القراءة عندي الرابعة اللي هي عندي 21. الآن بثبت 21 على الجير نفسه وبرجع أي 21. ثبت 21 برضو برجع بعمل عملية الصقل لثواني معدودة، برد أكمل حتى أخلص كل القراءات كاملة. بعد ما أخلص زاوية 44 بنتقل لزاوية 90. زاوية 90 بدها تكون بالشكل هذا، هاي زاوية 90. بثبت الجهاز عندي على زاوية 90
برد برجع باخذ كل القراءات مقابل زاوية 90، 0.3 0.9. احنا ملاحظين انه هي نفس القراءات اللي على 44. برد بكررها كلها كاملة حتى أنية، بشكل الوجوه اللي على 90. عندي برد برجع عندي زاوية 42، برد برجع وبثبت على زاوية 42 على الجهاز، بثبتها وبعيد نفس التكرار على الزوايا المقابلة لها حتى أنهي عملية وجوه صقل الوجوه البافيليون. طبعا بعد هاي المرحلة يفضل أنه أنا ما أفك الحجر، إنما أقوم بعملية التلميع، لأنه عندي الحجر أنا مثلا هون، بعرفش إذا يكون واضح، في عندي وجوه معمولة للحجر. الآن بدي بعد ما أخلص عملية تشكيل الوجوه بدي أبلش بعملية التلميع، تنعيم والتلميع. بغير ديسك لديسك أنعم، وبعد ما أخلص تنعيم الوجوه بروح للتنعيم. التنعيم طبعا أو التلميع بالأحرى، هذا له ديسك خاص وله بودرة خاصة مشان نقدر إنه إحنا نقوم بعملية تلميع الحجر.